أنا أرجو من فضيلة الشيخ أن يتلو الآيات من القرآن الكريم. أنا أرجو من فضيلة الشيخ المقري أحمد الصلاح حفظه الله ورعاه أن يتلو الآيات من القرآن الكريم، أن يتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان ربنا اصرف عنا عذاب والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما ولا يخلد فيه مهانا إلا من تاب إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله
الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما شغل الناس يا عمر، شغل الناس يا عم، شغل الناس المسلمين. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أحسنت مولانا، ما شاء الله، الله يفتح عليك. بقيت دعات دي صار شهور يعني. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. تكبير أثبت القرآن قارئ أحمد صلاح عبد الله. وجعلنا للمتقين إماما. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير
كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية صدق الله العظيم. بارك الله فيكم، تقبل الله جهودكم وشكر سعيكم، سلمكم الله جميعا.